الشخير عند الأطفال، لماذا يشخر الطفل أحيانًا؟ سبب الشخير بشكل عام هو مرور الهواء. الشخير عند الأطفال طبعًا يختلف عن الشخير عند الكبار، فسبب الشخير عند الأطفال هو مرور الهواء في مكان ضيق، وأهم أسباب الشخير عند الأطفال هي تضخم اللوز وتضخم اللحميات أو الاحتقان المزمن بسبب حساسية الأنف، وكذلك وجود انحراف في عظم الوترة أو عظم منتصف الأنف، فانحراف هذا العظم يؤدي إلى مرور الهواء من مكان ضيق وحدوث صوت الشخير. وهناك أسباب أخرى نادرة مثل مشاكل الفكين. فعندما ينام الطفل يمر الهواء من مكان ضيق مما يضطره إلى إصدار صوت عالي هو الشخير وفتح الفم أحيانًا، وهذا يؤدي إلى مشاكل في اليوم التالي إذا لم يعالج الشخير عند الطفل. قد يؤدي إلى مشاكل في اليوم التالي مثل ارتفاع ضغط الدم وتوتر الطفل وعصبية الطفل، وقد يصاب الأطفال أحيانًا بسبب الشخير بنوب توقف التنفس أيضًا وهم نائمون. فإذا ترافق الشخير مع نوب توقف التنفس أو التبول الليلي أو صعوبات سلوكية في اليوم التالي، فهذا دليل على أهمية الشخير وصعوبة الحالة عند الطفل. وعلينا عندئذ مراجعة طبيب الأطفال الذي سيقوم بفحص الطفل، وقد يطلب له صور للحميات، وقد يحيل الطفل إلى طبيب أمراض الأذن الذي قد أيضا يجري فحوصات أخرى، وقد يطلب للطفل أحيانا اختبارات النوم أو ما يسمى بتخطيط النوم بمختبر النوم لكشف وجود نوب توقف التنفس أثناء النوم. وفي بعض الحالات قد يكون من الضرورة اللجوء إلى العمل الجراحي لإزالة انسداد طريق التنفس مثل اللحميات واللوز، وهذا العمل الجراحي يؤدي إلى تحسن نوم الطفل وعلاج المشاكل الناجمة عنه. إذا أعجبك الفيديو يرجى الإعجاب والمشاركة والاشتراك بالقناة.